بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا أعزائي الصغار، كيف حالكم؟ أظن أنكم بخير والحمد لله، وأتمنى ذلك من كل قلبي. إذا معكم السيدة ضالة، معلمة القسم التحضيري بمدرسة المنزه الخاصة. ما رأيكم اليوم أطفال؟ سوف ندخل في درس جديد متسلسل مع الدروس السابقة، وهو ترتيب الأعداد. إذا نتذكر الأعداد التي أخذناها إلى حد اليوم هي 1 2 3 4 5 6 7. إذا وصلنا إلى العدد 7. إذا اليوم سنتعرف على درس خاص بترتيب الأعداد. ترتيب الأعداد. إذا هنا لدي الأعداد 3 2 6 1 7 5 4. أعيد 3 1 2 6 7 5 4. إذا نلاحظ هنا الأطفال، ماذا تلاحظون؟ لابد وأنكم تلاحظون أن الأعداد غير مرتبة. الأعداد غير مرتبة، الأعداد مشوشة. الأعداد مشوشة غير مرتبة. إذا إحنا لازم نرتب هذه الأعداد على أساس من الأصغر إلى الأكبر. سوف نرتب هذه الأعداد من الأصغر إلى الأكبر. تخيل أنك يا عزيزي الطفل أنك تصعد الدرج، يعني من الدرج الأول حتى الدرج الأعلى. إذا من الأسفل إلى الأعلى، من الأسفل إلى الأعلى، يعني من أصغر عدد إلى أكبر عدد مكتسب إلى حد الآن، يعني من أعداد حتى 7. إذا سوف نقوم بترتيب الأعداد في هذا الشريط العددي حسب المعيار من الأصغر إلى الأكبر، من الأصغر إلى الأكبر. إذا نلاحظ هنا في هذه الأعداد أصغر عدد هو العدد، فكروا معي، أصغر عدد هنا هو العدد 1. أحسنتم، العدد 1. إذا بعد 1 خلاص، بعد 1 أصغر العدد الذي يلي العدد 1 هو العدد 2. 2. إذا ثم بعد 2 يأتي العدد 4. خطأ، لا، يأتي العدد 3. جيد. ثم بعد 3 يأتي العدد 4. بعد 4 يأتي العدد 5. ثم بعد 5 يأتي العدد 6. ثم العدد الأخير هو 7. إذا نقرأ الشريط العددي المرتب من الأصغر إلى الأكبر، من الأسفل إلى الأعلى. لابد وأنكم تتذكرون يا أطفال العمارة التي لونا طوابق نوافذها بالحساب من الأسفل إلى الأعلى. إذا هذا الترتيب هو ترتيب تصاعدي. إذا من الأصغر العدد إلى أكبر عدد. نقرأ الشريط 1 2 3 4 5 6 7. نلاحظ هنا من خلال العد بالقريصات، العد بالقريصات. إذا هنا لدينا قريصة 1. إذا نكتب 1، وهنا نحسب 1 2 قريصتان 2. نحسب المجموع
المجموعة الثالثة 1 2 3. جيد. نلاحظ كيف تتوالى الأعداد. قريصة واحدة، قريصتين، كل مرة نضيف قريصة، كل مرة نضيف قريصة واحدة حتى يكبر العدد من الأصغر إلى الأكبر. 1 2 3 نزيد لها 4. إذا في كل مرة قلنا نضيف قريصة أخرى، إذا 4 سنضيف لها قريصة أخرى يصبح العدد 1 2 3 4 5. ثم 5 قريصات نضيف لها قريصة سادسة 6. إذا المجموعة الأخيرة 6 قريصات نضيف لها قريصة يصبح العدد 1 2 3 4 5 6 7. إذا الأعداد هنا من الأصغر إلى الأكبر. إذا كنا في كل مرة نضيف قريصة للعدد السابق حتى يتغير العدد ويصبح عدد آخر. إذا عندنا 1 2 3 4 5 6 7. إذا هنا العد هو عد تصاعدي. عد تصاعدي. شوف العدد يكبر كل مرة. إذا هذا ترتيب تصاعدي. الترتيب التصاعدي يا أطفال هو ترتيب الأعداد من الأصغر إلى الأكبر. نتذكر دائما من الأسفل إلى الأعلى، يعني الأصغر ثم الأكبر. إذا ترتيب الأعداد التصاعدي يكون من العدد الأصغر إلى العدد الأكبر. الآن نلاحظ ترتيب آخر يختلف عن الترتيب التصاعدي. سنعود إلى مجموعة الأعداد المشوشة. إذا وسنبحث فيها عن أكبر عدد. إذا سنبحث عن أكبر عدد. ما هو يا أطفال هنا أكبر عدد؟ يلا نلاحظ جيدا وسنعرف الإجابة. إذا من خلال هذه الأعداد المشوشة 3 1 2 6 7 5 4. ما هو يا أطفال الأعزاء أكبر عدد هنا؟ يلا تعرفون الإجابة؟ جيد، هو العدد 7. إذا سنبدأ بترتيب الأعداد هنا في الشريط العددي من الأكبر إلى الأصغر. إذا قلنا أكبر عدد في هذه الأعداد المشوشة هو العدد 7. ولاحظوا يا أطفال عندما نمسك بأول عدد سوف يسهل لنا البحث عن الأعداد الأخرى. إذا 7 رايحين هذيك 7 ننقص منها أي نأخذ منها قريصة. إذا هذه الأعداد هذه القريصات سوف ننقص منها قريصة سيصبح العدد. إذا هنا 1 2 3 4 5 6 7. نلاحظ جيدا. إذا هذه القريصات سوف ننقص منها قريصة واحدة يصبح العدد 1 2 3 4 5 6. إذا العدد الذي يأتي بعد 7 هو 6. ثم 6 سوف ننقص أيضا منها قريصة واحدة 1 2 3 4 5. إذا سيصبح العدد 5. إذا نكتب هنا في الشريط العددي. إذا قلنا كل مرة ننقص قريصة واحدة. إذا المجموعة التي تحتوي على 5 عناصر ننقص منها قريصة أخرى يصبح 1 2 3 4. إذا سنكتب في الشريط العددي العدد 4. ثم
المجموعة التي فيها 4 عناصر سوف ننقص منها قريصة واحدة يصبح العدد 1 2 3. نكتب في الشريط العددي. ثم المجموعة التي بعد العدد 3 ننقص منها قريصة واحدة يصبح العدد 1 2. ثم ننقص قريصة أخرى، ما ننساش نكتب الشريط العددي. ثم المجموعة التي تحتوي على قريصتان ننزع منها قريصة، أي ننقص منها قريصة يصبح العدد 1. إذا نلاحظ يا أطفال أننا رتبنا الأعداد من الأكبر إلى الأصغر: 7 6 5 4 3 2 1. إذا هنا نلاحظ أننا ننزل بالأعداد. إذا في الأول قلنا كما أننا نصعد من الأسفل إلى الأعلى في الترتيب التصاعدي، ولكن في الترتيب التنازلي تخيل لو أنك تنزل الدرج، يعني من الأعلى إلى الأسفل، يعني من الأكبر إلى الأصغر. نعيد قراءة الشريط العددي المرتب بالترتيب التنازلي من الأكبر إلى الأصغر: 7 6 5 4 3 2 1. أعيد وننتبه من فضلكم. 1 هذا الترتيب التصاعدي، يعني من الأصغر إلى الأكبر. أعيد الترتيب التصاعدي من الأصغر إلى الأكبر: 1 2 3 4 5 6 7. إذا في هذا الترتيب نعتمد على الإضافة. إذا في كل مرة نضيف قريصة، يعني سنحصل على ترتيب تصاعدي من الأصغر إلى الأكبر. إذا وفي الترتيب التنازلي سوف نعتمد أسلوب الطرح، يعني النزع. إذا في كل مرة ننزع قريصة، يعني سوف نتحصل على ترتيب تنازلي، يعني من الأكبر إلى الأصغر: 7 6 5 4 3 2 1. أعلم جيدا يا عزيزي الطفل أنك تحتاج إلى تمارين كثيرة لتعزيز الفهم، لأن الفهم سوف يكتسب عن طريق التطبيقات. إذا اليوم اخترت لكم تطبيق، ولدينا في حصص أخرى تطبيقات أخرى من أجل أن نعزز الفهم ويمكنكم استدراك العد التنازلي والعد التصاعدي. إذا اخترت لكم هذا التطبيق الذي هو عبارة عن متتاليات للأعداد. إذا في التمرين الأول سوف نعتمد على الترتيب التصاعدي لملء الفراغ. قلنا الترتيب التصاعدي هو من الأصغر إلى أكبر، إذا لدينا هذا الشريط الصغير. إذا في الوسط نجد العدد 3. إذا سنعتمد على طريقة ما هو العدد الذي يسبق العدد 3. هو 2. أحسنتم. وما هو العدد الذي يأتي وراء العدد 3؟ يعني ما هو العدد الذي يلي العدد 3؟ نلاحظ دائما في الترتيب التصاعدي: 4. إذا نقرأ: 2 3
4. جيد. إذن الأعداد مرتبة ترتيب تصاعدي من الأصغر إلى الأكبر. ثم الشريط الثاني لدينا في الوسط عدد 4. إذن سنكتب العدد الذي يسبقه والعدد الذي يأتي وراءه. إذن سنبحث هنا في الشريط العددي 4. ما هو العدد الذي يأتي قبل العدد 4؟ هو العدد، نقرأه يا أطفال، 3. جيد. ما هو العدد الذي يأتي وراء العدد 4؟ هو العدد 5. جيد. إذن نقرأ الأعداد المرتبة ترتيب تصاعدي: 3 4 5. جيد. إذن المتتالية الثانية لدينا العدد 5. لدينا العدد 5 في وسط الشريط العددي. إذن سنرتب العدد الذي يأتي قبل 5 هو 4، والعدد الذي يأتي بعد 5 هو 6. إذا نقرأ 4 5 6. 4 5 6. يبقى الشريط الأخير، نجد في وسط الشريط العدد 6، يعني العدد الذي يسبق 6 والعدد الذي يأتي بعد 6. إذا عندنا العدد 6 يسبقه العدد 5، ثم العدد الذي يأتي بعد العدد 6 هو العدد 7، ونقرأ 5 6 7. إذا بدأنا الأشرطة العددية على أساس الترتيب التصاعدي: 2 3 4 3 4 5، ثم 4 5 6 و5 6 7. التمرين الثاني هو عكس التمرين الأول. إذا في التمرين الأول قمنا بترتيب الأعداد على أساس الترتيب التصاعدي، والآن سنقوم بترتيب الأعداد على الترتيب التنازلي. إذا سنعتمد على الشريط الثاني. إذا العدد 6، ما هو العدد الذي يأتي قبل 6؟ يعني العدد أصغر من 6 و5. ثم العدد الذي يأتي قبل 5 هو 4. إذا هنا من الأكبر إلى الأصغر، من أكبر عدد حتى أصغر عدد: 6 5 4. ثم الشريط الثاني 7، العدد الذي يأتي قبل 7 أي العدد الأصغر منه هو 6، ثم العدد الأصغر من 6 هو العدد 5. إذا وهنا قد رتبنا الأعداد ترتيب تنازلي من الأكبر إلى الأصغر: 7 6 5. إذا إلى هنا يا أعزائي ويا أحبائي نكون قد انتهينا من حصة اليوم، على أمل أن نلتقي في حصص أخرى لندعم الفهم بتطبيقات أخرى. وعلى استقبالا لذلك اليوم سوف أترككم في رعاية الله وحفظه. دمتم سالمين. إذا مع السلامة.